السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه يا جماعة وصفة إن دليت عليها بعد معاناة شديدة بالكحة مع بنتي. أصابتها مرتين ورا بعض نزلة شعبية وكحة شديدة جدا، فكنت مشتركة في جروب والحمد لله الله دلني على هاي الطريقة، نزلوها ناس فاعلين خير، وأنا حابة أفصلكم إياه بفيديو علشان الكل يستفيد بهالشتاء. فنجان زيت زيتون بتسخنيه على النار، زيت الزيتون، وبتحط عليه ملعقة صغيرة فيكس وملعقة صغيرة فازلين وملعقة صغيرة كمون مطحون وملعقة صغيرة قرنفل مطحون وملعقة صغيرة ملح. لما يسخن الزيت بتحطيهم عليه، بتحركيهم مظبوط، بتجانسوا، بعدين بتحطيهم في مرطبان ولا في تبروير بهذا الشكل، بيطلع لك هذا اللون وهذا الشكل. شايفين يا اخواتي؟ زي الفازلين بس يبرد، لكن وهو سخن بيكون سائل. وادهني في أرجل الطفل أو الطفلة، حتى لو كان شخص كبير ادهني اجريه ولبسيه جرابات وخليه ينام هذيك الليلة. والله يا جماعة الخير إنه من مرة واحدة دهنت لبنتي مرة واحدة، كسلت أدهن مرة ثانية، لكن صبحت لها كم يوم ما في كحة بعد معاناة بالأدوية المضاد الحيوي، بالفولتارين، بالكورتيزون. حتى الدكتور في الأخير أعطاني بخاخات لمرضى الربو صرت أستعملها لبنتي وما كانت ترتاح، ما ارتاحت إلا على هالوصفة. كريم من عمل إيدك من الموجودات عندك كله في البيت، وبتدهني بأرجل الطفل من تحت، لبسي الجرابات قبل ما ينام. الله يعيننا على فعل الخير ونشر الفائدة.